بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعلنا هادين مهتدين غير ضالين ولا مضلين، سلما لأوليائك وحربا لأعدائك، نحب بحبك من أحبك ونعادي بعداوتك من خالفك من خلقك. اللهم هذا الدعاء وعليك الإجابة، وهذا الجهد وعليك التكلان. اللهم لا تكلني إلى نفسي طرفة عين، ولا تنزع مني صالح ما أعطيتني. اللهم إنك لست بإله استحدثناه، ولا برب يكيد ذكره ابتدعناه، ولا عليك شركاء يقضون معك، ولا كان لنا قبلك من إله نلجأ إليه، ونذرك ولا أعانك على خلقنا أحد فنشركه فيك. تباركت وتعاليت فنسألك لا إله إلا أنت اغفر لي. اللهم أنت خلقت نفسي وأنت توفاها، لك مماتها ومحياها. إن أحييتها فاحفظها بما تحفظ به عبادك الصالحين، وإن أمتها فاغفر لها وارحمها. اللهم أعني بالعلم وزينني بالحلم، وأكرمني بالتقوى وجملني بالعافية. اللهم لا يدركني زمان ولا يدرك زمانا، لا يتبع فيه العليم ولا يستحيا فيه من الحليم. قلوبهم قلوب الأعاجم، وألسنتهم ألسنة العرب. اللهم إني أتخذ عندك عهدا لن تخلفني، فإنما أنا بشر، فأيما مؤمن آذيته أو شتمته أو جلدته أو لعنته فاجعلها له صلاة وزكاة وقربة تقربه بها إليك. اللهم إني أعوذ بك من البرص ومن الشقاق والنفاق وسوء الأخلاق ومن شر ما تعلم. أعوذ بالله من حال أهل النار ومن النار وما قرب إليها من قول أو عمل، ومن شر ما أنت آخذ بناصيته، وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده،
ومن شر نفسي وشر الشيطان وشركه، وأن نقترف على أنفسنا سوءا أو نجره إلى مسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي خلقي وطيب لي كسبي وقنعني بما رزقتني، ولا تذهب طلبي إلى شيء صرفته عني. اللهم إني أستجيرك من جميع كل شيء خلقته وأحترس بك منهن، واجعل لي عندك وليجة، واجعل لي عندك زلفى وحسن مآب، واجعلني ممن يخاف مقامك ووعيدك ويرجو لقاك، واجعلني ممن يتوب إليك توبة نصوحا. وأسألك عملا متقبلا وعلما نجيحا وسعيا مشكورا وتجارة لن تبور. اللهم إني أسألك فكاك رقبتي من النار. اللهم أعني على غمرات الموت وسكرات الموت. اللهم اغفر لي وارحمني وألحقني بالرفيق الأعلى. اللهم إني أعوذ بك من أن أشرك بك شيئا وأنا أعلم، وأستغفر لما لا أعلم به، وأعوذ بك أن يدعو علي رحم قطعتها. اللهم إني أعوذ بك من شر من يمشي على بطنه، ومن شر من يمشي على رجلين، ومن شر من يمشي على أربع. اللهم إني أعوذ بك من امرأة تشيب لي. اللهم إني أعوذ بك من امرأة تشيب لي قبل المشيب، وأعوذ بك من ولد يكون علي وبالا، وأعوذ بك من مال يكون علي وبالا، وأعوذ بك من مال يكون علي عذابا. اللهم إني أعوذ بك من الشك في الحق بعد اليقين، وأعوذ بك من الشيطان الرجيم، وأعوذ بك من شر يوم الدين. اللهم إني أعوذ بك من موت الفجاءة، ومن لدغ الغية، ومن لدغ الحية، ومن السبع، ومن الغرق، ومن الحرق. صدق الله العلي العظيم.